بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة يحسب الإنسان أن لن نجمع بلى قادرين على أن نسوي بنانه ما شاء الله ما شاء الله. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس يقول الإنسان يومئذ أين المفر بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي ولا قادرين على أن نسوي بنانه
يسأل أيام يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر في صوتك. الله أكبر. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه تسأل أيام يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر ما شاء الله أجملت وأحسنت يا شيخ بارك الله. ما شاء الله سبحان الله. الله كلا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر فالإنسان على ما شاء الله ما شاء الله. للإنسان على نفسه بصيرة ما شاء الله. ولو ألقى
شاء الله. لا कुरान की मोहब्बत के लिए खड़े हो जाइए, इस्तेमाल के लिए नारा तकबीर, नारा तकबीर। कारी मोहम्मद अहमद अलचारी साहब शाने कुरान तशरीफ रखिए, तशरीफ रखिए। जज़ाकल्लाह। كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي قيل من الله سبحان الله. وظن أنه الفراق كلا بالساق إلى ربك يومئذ كلا إذا بلغت التراقي قيل من راق والتفت الساق بالساق كلا إذا بلغت التراقي
بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله